اهلا وسهلا بيكم في اكتر سيشن ممتعة جدا جدا بالنسبة لي وكتير قوي مستنيها وعايز يعرف فيها حاجات كتير. من غير كلام كتير تعالوا نبتدي على طول مع بعض. انا في الفولدر اللي انتوا المفروض نزلتوه هنعمل بس import للسينما باك جراوند والفيد باك جراوند والايميجينج والساوند افكتس. هنحاول نستخدم او نعمل تنسيق او نراجع كل اللي فات ده وندمج كل اللي احنا اتعلمناه ونعمل حاجة كده لطيفة جدا مع بعضنا. أول حاجة هنعمل نيو أو كنترول إن، يعني هنعمل نيو مالتي تراك ونسميها مثلا تيست 1 وندوس أوكي. أول حاجة هنعمل دراج للساوند افكتس هنا، تمام، وهنسميها هنا ساوند افكتس. وبعد كده هناخد الايمجينج او نخلينا مثلا نسمع دي كده، ممكن ناخد دي برضو ناخدها هنا دراج هنا. هو بيقول لي هنا يعني عايز تنقلهم، بقول له اه، وناخد الفيل هنا، تمام. طيب لو انا عايز اسمع حاجه لوحدها زي ما عملنا قبل كده، كل اللي انا بعمله عليا اعمله اللي انا مثلا اعمل دي سولو، فانا عايز اسمع دي لوحدها، تمام. فانا ممكن نعمل حاجه جميله جدا، نسمع دي برضو، ممكن مثلا نلعب كده في حاجه لذيذه، ناخد مثلا لحد هنا ونعمل كاتنج هنا وناخدها تحت خالص. ممكن مثلا نسمي دي السلو، ومثلا دي نسميها هاي بيتش. وبعد كده نشتغل، خلاص نقفل هنا بقى السولو هنا، عايزين نسمعها هنا مثلا دي بس، تمام. طبعا زي ما احنا قلنا في الحاجات اللي قبل كده ممكن نعلي الصوت من هنا، فاحنا ممكن نعلي الصوت شوية نخليه بلس 3، وهنعمل هنا كده فيدنج شوية مع بعضينا، فممكن نسمع كده في الأول، ممكن مثلا نزود شوية في الفيدنج، تمام. كده يعتبر كويس. بعد كده مثلا ننقي ساوند افكت مع بعضينا كده، ممكن نختار، ممكن مثلا لا بلاش ده برضه، ممكن ناخد ده، حاجة كده لذيذة من أول هنا لحد هنا مثلا، ونعمل لها دراج. طيب طريقة الشغل برضو لو حد مش واخد باله قوي، احنا بنحط كل حاجة، بنحط كل الشغل بتاعنا بنسميه، تمام. مثلا هنا سلو ده الساوند افكتس اللي احنا عايزينها، ده الهاي بيتش وهكذا. وبعد كده لما بسمع حاجة حاجة بخليها سولو، ولما بعملها دراج بسمعها مثلا مع بعض هنا كده، مثلا يعني طبعا هي الحاجات ممكن تبقاش لايقة على بعضها. بعد كده ممكن مثلا ناخد جزء من هنا، ممكن مثلا نحطها هنا كده كلها، ونشوف مثلا الصوت كده عامل ازاي معانا. يعني ممكن ده مش احسن حاجة، بس يعني دي طريقة ازاي مثلا عايز اخد ساوند افكت معينة فبعمل كات للجزء بتاعنا. وبعد كده مثلا ممكن نلعب تاني هنا، ممكن مثلا اعمل كات مثلا للجزء ده،
مثلا، احطه مثلا هنا، بدل ده مثلا اشيل ده خالص واحطه هنا، واعمل مثلا هنا فيدنج. سوري ثانية، طبعا الغلطة دي بسبب ان انا ما عملتش هنا سولو الاول. دي مثلا حاجة بسيطة كده، لو هو مثلا حاطط ساوند افكت مع ودمجت مثلا حاجتين مع بعض. ده كده بالنسبة لازاي بستخدم الساوند افكتس مع حاجات تانية. وفي السيشنز اللي جاية هنبتدي بقى ازاي نعالج الغلطات او الحاجات اللي ممكن تحصل اثناء التسجيل. شكرا.